اخوان، السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اخوان، اكو ملاحظة بسيطة، تمام، حتى ما لها داعي فيديو، بس انا بعد ذاك اليوم شفت ولد يم المحطة مال البنزين، ها يتناطح ويا القبق، ها ما يقول ما يدخل، يسوي له هيك، يقول ما جاي يقعد بالتانكي. حبيبي، اجيت له انا قلت له كابتن، لقيته هيك يسوي، شوف هيك يسوي، لا جاي يحط. اخوان، هذا بي سهم، شوف هذا السهم الطابقة ويا من؟ ويا هذا السهم. اذا مبين عندك اللي موجود بالجنطة، هذا السهم يصير مقابل هذا السهم. دوسة وحدة هاي انتهت. وهو لا يراف، شو هيك، قال اقول لك ما يصير، سوى له هيك، قعد يمنى يسرى هيك، يقعد، مو ما يقعد، يقعد، هو هم يقعد عادي. شوفه بس فتحته بالصعب تصير، بس من هنا هاي قعدته الصحيحة. شوف اسرع، حتى فلته اسرع. فالسهم جد السهم خليه، هاي معلومة تفيدكم، خاف ما منتبه له.